اسمي إسراء عبد الفتاح، مصرية، ناشطة سياسية. بعمل في مجال التسويق الصحفي الإلكتروني. وأحيانا بكتب مقالات رأي في بعض الصحف المصرية. لو جينا نتكلم على الصحافة في مصر، الصحافة في مصر طبعا في وضع سيء جدا. يمكن يكون مفيش أي مجال لأي رأي مخالف أو معارض. المساحة الموجودة هي موجودة فقط لأصحاب الآراء المؤيدة للنظام الحالي. الأصحاب الآراء المخالفة أو المعارضة بنلاقيهم بيتعرضوا للنفي أو لتوقيف برنامجهم أو توقيف نشر بعض مقالات الرأي. وده حصل معايا أنا شخصيا لما كنت بكتب مقالات أكثر من مرة. حتى الآن، حتى لما وصلت لمرحلة إن أنا لا أستطيع الكتابة في أي جورنال مصري الآن. مش بس كده، طبعا احنا عندنا صحفيين كتير بيتعرضوا للاعتقال، وفي مصور مشهور عندنا اسمه شويكان، هو دلوقتي محبوس احتياطي دون اي حكم، وهو مصور وصحفي ولا يعمل في المجال العام اطلاقا. تعرضت للمنع من السفر في يناير 2014. كنت مسافرة أؤدي دراسة لمدة 6 شهور، لكن فوجئت في المطار بإني ممنوعة من السفر. أنا مش شايفة سبب لمنعي من السفر إلا إنه هو أسلوب من التنكيل والانتقام من بعض نشطاء ثورة 25 يناير والعاملين في المجتمع المدني. أكيد المنع من السفر ده أثر على دراستي وأثر على قدرتي حتى على العمل في أي مؤسسة أخرى صحفية، لأن اللي بيتقال أنا ممنوعة من السفر تحت ذمة قضية التمويل الأجنبي، فده طبعا بيأثر على سمعتنا جدا سلبيا، وبيأثر على إن احنا نستطيع إن احنا نشتغل في أماكن أخرى. أنا من رأيي الصحافة في مصر دلوقتي والإعلام بشكل عام هو في وضع أسوأ، أو يكاد يكون الأسوأ، سواء كان قبل ثورة يناير أو لحد الآن. صحافة تتراجع، أصحاب حرية الرأي والتعبير تتراجع بشكل كبير. المجتمع الدولي أنا أعتقد المجتمع الدولي زي ما بيأيد حرية الرأي والتعبير في بلاده، هو المفروض يكون في تأييد لحرية الرأي والتعبير عالميا، مش بس في أماكن محدودة، وخصوصا أن الوطن العربي نفسه في تراجع كبير في حرية الرأي والتعبير الفترة بالذات، اللي يمكن نقول السنتين أو 3 سنين الأخر. فالمجتمع الدولي أنا ما أعتقدش إن هو عليه إلا إن هو يقوم بواجبه في معاهدات دولية تم التوقيع عليها من قبل حكام هذه الأنظمة العربية بتؤيد وبتدعم حرية الرأي والتعبير. فده مطلوب على بشكل كبير يعلن ويعلن تضامن والدعم لكل معتقلي رأي التعبير الموجودين في الوطن العربي.